السلام عليكم اعزائنا متابعين صفحة تونكار اوتو لتجارة السيارات. كل شخص شاهد الفيديو خليه يكمله. هاي السيارة اصلية، راح اعلمكم شلون تعرف السيارة الاصلية وشنو سعرها ومواصفاتها. العداد اللكزس، الشاشة البلادية، اشارات تسلسلية، الحساسات، الزراقات، ال wheel. طبعا ال tire لازم يجي باع باللون الاسود، مو ابيض 18، اللون الاسود المكحل، دنلوب حجم 20. تيجي تقرا هنا حجم 20، هذا رقم واحد. المرايا شفط كهربائية، تمام. ال light الاسود، الزراقات مال light، الحساسات الامامية. عندك بالله على حمالات سقف موجودة، هاي اما تكون عالية او ناصية. الناصية يسموها مال لكزس، والعاليه مال يعني حسب رغبتك، تريدها عالية تريدها ناصية، ما بها اي اشكال، تمام. اليدات عندك نيكل، بصمات 4 على الابواب موجودة، نيكلات جانبيه امامية خلفية، full سيارة. وهاي السيارة من الداخل جلد، مقاعد كهربائية 3 ازرار وعلامات ترحيب، تحكم steering جهتين وعداد لكزس، شاشة وبصمه، شاحن لاسلكي موجود ايضا، double mouse، وهاي الثلاجة. مثبت سرعة موجود ايضا، هذا عداد لكزس. فهاي المواصفات الاساسية للسيارة. اخوان هاي السيارة الجلد ال full، 3 ازرار، علامات الترحيب، شوف لها من الجهة الخلفية ايضا علامات ترحيب، مقاعد جلد، هاي يسموها البقلاوه، جلد بقلاوه، هذا جدا مميز، حتى هنا ما تعرق انت، عندك مقاعد جلد وبنص هنا شامواه. فهاي مواصفاتها VIP جدا مميزة وحلوه. شوفي المقاعد الخلفية، طبعا اعتذر منكم ما اقدر ارجع لي ورا لان السيارة طابقه ويا الحائط، ولكن عندك سبور الخلفي، علامات ال GXR، البابين ينفتحن كهربائيات، وهذا ال hook الخلفي. هاي السيارة بالكامل موديل 2021، 0 كيلومتر. اللي حاب يطلبها يقدر يتصل على ارقام التليفونات داخل البث. عنواننا اربيل، تقاطع مخمور، مجاور شركة البيبسي. السيارة عند شركة نوي كار اوتو لتجارة السيارات. طبعا خط جانبي ممكن نضيف لها اذا تحب، اذا تحب انت حسب طلبك تضيف لها خط، تضيف لها خط جانبي يطلع شكلها اجمل، وكل الناس تحب السادة، هذا يجي السادة. احنا الان نتكلم عن Grand Touring 8 airbag، full مواصفات، full مواصفات. سعرها 6 شدات و55 ورقة، شامل الرقم، ما اريد دخل بكل شيء، تستلم رقم صافي. هاي البرادو 22 full مواصفات، ايضا تستلم رقم صافي، 5 دفاتر و15 ورقة، 51,500 دولار. slide 6 سلندر، جلد، مقاعد كهربائية، wheel 20. شاشة و slide، جير اوتوماتيك، هاي الثلاجة. والمرايا كهربائية طي اوتوماتيكي. موجود البرادو 2021 ايضا لون اسود، طبعا هذا 22 الابيض، ال 21 لون اسود، سعره 5 دفاتر ايضا شامل الرقم، 5 دفاتر شامل الرقم، ايضا السيارة 8 ايرباج. اللي حاب يطلب هاي السيارة يتواصل ويانا، وعنواننا اربيل، تقاطع مخمور، مجاور شركة البيبسي، وارقام تليفونات داخل البث. تخابرونا اي وقت وراح نجاوبكم مباشرة. موجود ايضا واتساب اللي حاب يطلب صور ومواصفات. هاي الاكسباندر 2022، ضمان 3 سنوات، سعر السيارة 190 ورقة بدون الرقم، سعر الرقم أو ويا الرقم كاملة 205 ورقة. السيارة 7 راكب، إلها داخل صفحتنا بث مباشر مفصل. أوتوماتيك، داخلية، الشاشة، وهاي السيارة من الداخل. تحياتي لكم، شكرا جزيلا على المتابعة، لا تنسوا الاشتراك بالصفحة ومتابعتنا وال like.